تفضل ابني، حضرتك جاي تتعالج؟ لا، جاي اقيش التايرات واروح. تفضل احكي لي، المسجل قاعد يسجل. ما شاء الله، اول مرة اشوف مسجل يسجل. يابا، مبين هذا المسجل دكتور نوعيته كلش فاخره. هذا double head مو؟ ايه. يعني هذا اذا خلص الوجه الاول هو وحده يقلب الشريط على الوجه الثاني، ما يحتاج الديرة. تفضل قل لي شنو مشكلتك؟ عندي هواية مرضى. ليش ما جبت لهم طبيب؟ اخي تفضل، مو الكاسيت راح يخلص. ما شاء الله، جاي يسجل؟ ايه قاعد يسجل. خوش. الو الو، test test، yes، الو الو، يا والي يا والي يا والي. هاي شنو؟ قاعد تغني؟ لا لا دكتور، بس اريد اشوفه سجل، بلا اشوف لي سجل. ما لك علاقة، هو سجل. بيا صف الله يخليه. العفو دكتور، انا جاي اعاني. وبعد؟ وموالات. شنو؟ يعني قصدي دكتور، مشكلتي زوجتي تقول انت مشاعرك باردة، ما عندك احاسيس. وزوجتك هاي شو تصير منك؟ اخوها يصير خال جهالي، هي مرتي، ولدي يصيحوا لها ماما ماما ماما. زين زين، انت حاولت تفاجئها بيوم من الايام؟ فاجأتها فد يوم هي نايمة بالبيت، اجيت انا بسكوت بسكوت حبيبي، كان اقول بوم، هي قبت خطيه، وراها اسبوعين ما حد يحكي ويا الاخ. لا يا ابني، حاول تفاجئها بشيء ثاني. يعني شلون؟ هي ونايمه مثلا واجيب سطل مي واطش على وجهها؟ لا بابا، شيء اكثر رومانسية، جيب لها شيء تافه بس يسوى. تافه بس يسوى؟ يعني مثلا اجيب لها كارت رصيد بس معبه؟ كارت رصيد شنو؟ شو تسوي بيه؟ تنظف بيه سنونها. لا ابني، فشي تافه، مثلا علبة شكليت من هذا ال expire المنتهي تعطيها لزوجتك، راح تشوفها تذبها، ورا يوم يومين راح ترجع عليها تفتحها تلقى داخلها فشي ثمين. يعني مثلا جواريب؟ جواريب شنو؟ فشي غالي يا ابني، محبس، عقد. عقد عمل لو عقد زواج؟ عقد ابني، يعني قلادة. دي يقول قلادة يا دكتور، الا تتفلسف، ايش عندنا مسلسل الامان الضالة عقد. بس خوش فكرة دكتور، انا هواي اشكرك. اي يابا، علبة شكليت وبطنها عقد، لا اجيب لها محبس، لان المحبس شوي ارخص، بس من اجيب فلوسه؟ انا ادبرها مو مشكلة. علبة شكليت وبطنها. دكتور انا هواي اشكرك، رحم الله والديك، مع السلامة. هلا بيك. منين اجيب احساس للي ما يحس؟ حبيبتي شموسة، شموسة حياتي شموسة. ها شبيك شبيك؟ هو هذا الحديث يغري بالسرعة. يالي خير، شو تريد؟ حبيبتي حياتي، لا آكل ولا أشرب ولا أنام لأن مضبر وكل شيء ما أشوف. هاي شبيك فرحان؟ جبت لك هدية. هدية؟ طبعا تافهة. جايب لي نعال؟ لا لا لا، هذا النعال مالي وقع مني بالطريق. شبيك انتي؟ الهدية. افتح يا سمسم. هدية؟ شنو هاي؟ مريت باب الشرجي وشفت ابو شمبر يبيع حاجة بليف، حاجة بليف، جبت لك من عنده شوكليت. شوكليت؟ هنيالي، حاسداتني عليك البنات، عندها رجال، عندها رجال، ايدي خليه يجي يشوف انا الرجال الجايب، جايب شوكليت. لا لا، هذا expire هم، يعني باكر صلاحيته تنتهي، لازم اليوم كله تاكليه. يابا شلون شوكليت فاخر يا يابا؟ انت مو تعرف اني ما احب الشوكليت؟ لا و expire بعد؟ قلت بلكي غيرتي رايك. لا بس هذا النوعية مختلفة. ما غير رايي. ابو اللطشه، ابو اللطشه، هذا ما ينوكل يعني مثل ما احنا ناكل شوكليت هيك. لا هيك لين يلزق. حصان حصان. شوف التليفون احسن لي. جاوبي جاوبي. الو هلا حبيبتي. صدق؟ على خير على خير، والله فرحت لك. لا حياتي شلون ما اجي، اني اول المدعوات. تدللين عيوني انتي. bye bye. هاي منو هاي؟ كريمة. خليها على الكيكه اذا كريمة. كريمة، كريمة مو الذاتية، مو كريمة. كريمة كلش لو بعيدة. هاي ام الذاتية موتتنا. اقول لك ايش عندها؟ شو مكيفه؟ لازم زعلقت لها واحد حتى يتزوجها، مو؟ لا، لقيت لها واحد بالكي يذب لها رقم، مسويه حفله. ذب لها رقم ومسوي حفلة؟ هاي اذا تتزوج يمكن تسوي، احتمال يسوي دعاية لميسي ورونالدو. اي طبعا، لان تفرح كلش. حلوة الكيكه، راح تعجبك الهدية مالتي ان شاء الله. بالعافية بالعافيه. بس دير بالك ترى. ما اروح اني، اوصلك بطريقي، ما تجي بعد حسابي، بلاش. روح روح، جايب لي هديه expire مثل وجهك. حبيبتي، عجبتك الهدية؟ يا هديه؟ العيون علينا. هديه. نزعتيها ولا؟ هاي هديتك؟ اي، جبت لك اياها بالعلبة. اي، ام الحاجة بدينا بيش بلف. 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 انت شو عليك بالحاجة الالف؟ ايه، هنيالي، عبالك جايب لي روز رايز، حاجة بلف. العونة، على اساس يعني ما فتحتيها. لا طبعا ما فتحتها، ليش افتحها؟ لا لا، دعتي دعتي، عجبتك؟ حلو مو؟ ايش عجبتني؟ الله، استنقيته من دون كل الاشياء وراسا عجبني وجبته. اي، expire. شنو expire؟ تريدني اختنق؟ بس افتح اختنق. لك بابا، ما داحكي على الشكليت. آه. تدري بيا ما احب الشكليت، ليش تجيب شكليت؟ بس تستاهلين الاغلى منه، وداعتك بس يصير عندي اجيب لك اكبر منه واحلى. اكبر منه؟ إيه. وشكليت؟ لا عيني. شلبت شكليت شكليت، مو على شكليت. لا، على شنو؟ هي. جايب لك وجايب لك، عبالك جايب لي روز رايز، جايب لي قلادة، جايب لي محبس، جايب لي ساعه. لك مو العلبه، دا احكي اللي ببطن العلبه. اي شنو؟ شكليت و expire. هسه عوف الشكليت بعد. ماكو شيء، هي شلتها وانطيتها الكريمة ام الذاتيه، هي كل شيء تسحق، expire مو expire. شنو اعطيتيها الكريمة ام الذاتية؟ العلبة عيني مال الشوكليت. كل اعطيتيها؟ اي، كلها اعطيت هي، شو اسوي لا بيها؟ تشاقين، فتحتيها غير وطلعتي لها وطيتيها له. لك شو افتح من عندها؟ اقول لك شوكليت expire اللي فتحتيها. العلبة انت كنت. روح شوف الناس شو تجيب، تحتار شو تجيب لزوجاتها، كان زوجتك ام اولادك، جيب لي شيء بخير. ليش بيا محبس ده دايرة 300,000 وراح جبت لك اياها. اعطسه، هاي بشهاده، شهدت لك جايب لي محبس ذهب، وينك وين انت المحبس الذهب؟ شو اشياء؟ ليش محبس ده جبت لك بطن شكليت. هنيالي هنيالي، هي مقابل غراب الام. شوف الناس شو تجيب، يعني تعلم تعلم من هالبشر شو يجيبون. اعطيتيها الكريمة؟ اعطيتها الكريمه، بالعافية عليها، بس الله اللي يعلم ماكلتها. راح كلها، المحبس. ما مخلي منها شيء. انت خبا ما تعود، روح روح، خي يعلمونك شو يجيبون نسوانهم. هاني زوجتك ام اولادك، اطبخ واكنس وامسح وانظف واروح للشغل، قول هاي خطيه خلي اجيب لها شيء بخير، عمرك ما صرت رومانسي. انا اعلمك تظل على بلي بسيطة. إيه، مين اجيب احساس للي ما يحس؟ لا رومانسية لا احساس، ما خليت حد. المن اشكي؟ المن المن اشكي ضيمي وقهري؟ المن؟ ما حد يحس بي. بعد يقول لي جايب لك هديه، هديه بعيد ميلادك يا حبي. ابو براس ابو براس ابو براس، النتلة النتلة، تعود النتلة. يا شمس كهرباء، شمس كهرباء، شمس كهرباء، كهرباء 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 كهرباء. شو بعدين؟ كهرباء بس هاي. يا يمه يمه، راسي، هاي سعود وهم علي، عبالي صدق ابو بريص. اخ، راح قلبي، يما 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 منك اياد، شو اقول عليك؟ شو اقول عليك يا ابو الدقايق؟ شفته؟ شفته سوى بيه؟ شفته؟ اي. لعنة على والديك، انت وين كنت تضرب؟ غير تنشل عدل. تستاهل، من حفر حفرة لأخيه وقع فيها.